دي السحر، الشعوذه، عادي، هذا الحياه. الانسان عايش في الحياه، خصو يتقبل واحد مجموعة ديال الممارسات. هادو كاين ناس كتامن بهذا الشيء وعندها فكر ديال الشعوذه، كديرو من اجل التشتيت او التجميع او القبول او. وهذا الشيء هذا سبحان ديال الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى حامينا وقادر باش يحمينا. وهاد الناس هادو ولو هي ما تجري ما عندها فين توصل، حيث لا يفلح الساحر من حيث اتى. اللي كيهضر كيقول هذه مسرحيه، خصو اذا هو معني بالامر. اذا مادام مسرحية هو عارف من اللي عمل ديك الجريمه، حيت هاد واحد الانسان ما يمكنش يمشي يشبر واحد المسالة ويديرها، حيت العمل كاين، المقاطعة كتشتغل. هاد الناس في البداية انا قلت لك انا غبت، ماشي غبت، غبت باش يعرفوا القيمة ديالي. علاش كنغيب؟ هما بداو كيطلبوا اليوم علاش الغياب وكذا وكذا وكذا، تعطينا تفويضات، تعطينا تكليفات، خلينا الاخوان يشتغلوا. ما بغاوش. علاش الانسان يشتغلوا؟ المقاطعة كتخدم، الحمد لله، كتشوفوها المواطن كيفاش عليها، الاقبال ديال المواطنين، اكبر مقاطعه في المغرب. اذا الاختصاصات ديالها كتمارسهم، الصلاحيات ديالها كتمارسهم. ما يمكنش شي حاجة نديروها خارج القانون او غادي نمارسوا شي صلاحيات اللي ماشي ديالنا.